في سنة 2000 تحكم على واحد السيد بالسجن بسبب البيدوفيليا. كان عايش عادي مع مراته وبنتها حتى واحد النهار بدا كيحس بدوافع بيدوفيليا. بقى بحال هكا حتى واحد النهار حصلاتو مراته عيطات للبوليس وبداو يحاكموه. من بعد ما تحكم عليه بالسجن كانوا غداينو وهو بدا كيضاو راسو بزاف. هزوه كيجيو به للطبيب، يوصل للطبيب داو ليه التحاليل ولقاو عنده واحد الورم كبير في دماغه. داو ليه عمليه وحيدوا ليه هذاك الورم، وغير حيدوا ليه الورم مشات منه جميع الدوافع البيدوفيليا ديالو. رجع السيد للحياه ديالو العاديه، عاش واحد شويه بحال هكا، ومن بعد واحد المده بدا كيحس عاوتاني بديك الدوافع البيدوفيليا كترجع ليه. مشى كيجي عند الطبيب قال لهم عاودوا ديروا لي التحاليل، عاودوا داو ليه التحاليل وما يلقاو داك الورم اللي عنده في الدماغ ديالو رجع عاوتاني. عاودوا حيدوا ليه الورم من الدماغ ديالو، وهاد المرة مشات منه الدوافع البيدوفيليا كاع. هادشي اللي عاودت لكم دابا قصه واقعيه كنت قريتها واحد النهار قبل ما نمشي نعس. مشيت غمضت عيني ولكن ما بغاش يديني النعاس. واحد الفكره بقات كدور في راسي. دابا هاد الشخص هذا كون ما هزوش وداوه للطبيب كان غادي يعيش حياته كامله وهو متيقن انه بصح بيدوفيل وما كيتحكمش في الدوافع ديالو. كان غادي يسحب ليه بانه الاختيارات ديالو النابعه منه هي اللي وصلاتو لهاد الحاله هذه اللي هو فيها. وفي الحياه ديالنا حتى حنا كنعيشوا بهاد الفكره هذه، بان النجاحات اللي كنوصلوا لها هي بفضل الاختيارات ديالنا، وبان الفشل اللي كنديروه حتى هو بسبب الافعال ديالنا. ولكن يمكن في الحقيقه هادشي كامل ما منوش. يمكن انا الا جا غدا شي طبيب وحل لي دماغي وقاص فيه شي لعيبه نولي قتال، ولا يمكن نولي كنكره اعز الناس عندي. في هذه الحاله هذه واش يمكن نقولوا بانني انسان حر، ولا ان هذاك الشخص اللي كان غادي يدخل للحبس فهو انسان حر، ولا حنا ماشي غير الات بيولوجيه كتوهد مراسها بالحريه؟ اغلب الاختيارات ديالك جايه من عقلك، والعقل في الاساس ديالو ما هو الا واحد المجموعه ديال النورونات كتواصل بيناتها باشارات كيميائيه وكهربائيه. الانسان عنده معدل ديال 80 مليار نورون، هي اللي كتخليك تتحكم في الجسم ديالك، ولكن هي ايضا اللي كتحكم في الاحاسيس ديالك والاختيارات ديالك. يعني ما يمكنش نفرقوا ما بين النورونات ديالك وانت كشخص، حيت هي في الحقيقه جزء لا يتجزأ منك. Listen, Morty, I hate to break it to you, but what people call love is just a chemical reaction that compels animals to breed. الناس اللي كيكميو مثلا كتفرز النورونات ديالهم واحد الجزيئه سميتها الدوبامين في واحد المكان معين في الدماغ. هاد الجزيئه هذه كتاثر على الرغبه ديالهم في الكادو وكتزيد منها وكتؤدي للادمان، وهذا الشيء بصح بزاف ديال الادمانات واحد اخرين. بعباره اخرى الناس اللي مبلين بالكاو ولا بالمخدرات ولا اي حاجه ماشي ما باغيينش يحبسوا ديك الحاجه، بل باش يحبسوها خصهم يقاموا واحد الرغبه اللي جايه من جزيئات كيفرزها الجسم ديالهم هما النيت. واحد التجربه غريبه في هذا الصدد هذا هي التجربه المشهوره ديال اوتسو مينر. هاد العالمين هادو شدوا فئران وغير بالزهر كانوا كيديروا لهم واحد التجارب كتسمى ديب برين ستيميوليشن، لانهم بحال كيخشيو واحد الخيوطه ديال الضوء في الدماغ ديال الفار، وتزاقلت لهم واحد شويه واحد الخيط ولاحظوا بان واحد الفار ولا كيعجبو انه يضربوا الضوء في دماغه، لدرجه انهم داو واحد البوطونه اللي يمكن هذاك الفار يمشي يباك عليها باش يضربوا الضوء في دماغه، ولا الفار مدمن على البريك ديال ديك البوطونه، بقى تيباك ما بقاش كياكل ما بقاش كينعس حتى مات. واحد التجارب واحده اخرى اللي مشهوره وهاد المراه هذه دات على انسان هي التجارب ديال الدكتور روبرت جي هيث. هاد التجارب هذه اليوم كتعتبر غير اخلاقيه وما يمكنش تعاود دار. اللي دا هو انه بنفس ديك التقنيه ديال الديب برين ستيميوليشن شد ناس اللي مرض بامراض عقليه بحال سكيزوفرينيا وبقى كيضرب لهم الضوء في دماغهم، واللي لاحظ هو انه على حساب الانسان كي داير على حساب فين كيحط هذاك الضوء كتكون واحد ردود الفعل جد مختلفه، وحتى احاسيس بحال السعاده بحال الغضب بحال الخوف لاحظها عند الناس. واحد المراه كانت يضرب ليها الضوء كتفرح بزاف وكتبغي انه يعاود يضرب ليها الضوء، واحد اخرى كيضرب ليها الضوء كانت كتعصب بزاف وكتودوز من الحاله ديال الهدوء الحاله ديال التعصب التام. هنا كنشوفوا بصح بان الدماغ ديال الفئران وحتى ديال الانسان في الاخير واحد الاله. هاد الاله هذه الا لعبتي فيها وخابقتيها كيتخابق الجهاز اللي كتحكم فيه. بحال هاد الافكار هذه انا شخصيا في الاول ما بغيتش نتقبلها، حيت بحال كتبين بانه ابسط شيء اللي كنظنوا باننا كنتحكموا فيه اللي هو الجسم ديالنا واختيارات ديالنا فحتى هو ما كنتحكموش فيه، وفي الاخير ما كنتحكموا في حتى شي حاجه وما عندنا حتى شي تاثير على العالم الخارجي نابع من الاراده ديالنا. وهنا تقدر تقولي بانه هذه ماشي هي الحريه ديال بصح، حيت داك الانسان العقل ديالو ماشي سليم وكذا وكذا، معنيته انه الانسان تيكون حر، ولكن الا وقعت له شي حاجه في الدماغ ديالو الا حماق الا طاح الا لعبنا ليه فراسو ما بقاش العقل ديالو سليم كيفقد الحريه ديالو. هي فكره مزيانه ولكن اجي نديرو واحد التجربه. فكر في شي مدينه كما كانت حسبتها ل3
1 2 3 صافي اختاريتي المدينه ديالك. بغيتك تشرح ليا كيفاش وصلتي لهذا الاختيار هذا. واش غير دات بق في دماغك وبانت؟ واش دازو بزاف ديال المدن في دماغك قبل ما توصل لديك المدينه اللي انت كنتي باغي تختارها؟ تقدر تكون اختاريتي كازا حيتاش ساكن فيها، ولا تقدر تكون اختاريتي بعيد حيتاش مقبيله وانا كنوريك التصويره ديال لا تور ايفل، ولكن غالبا ما غتكونش اختاريتي شي مدينه بحال واغادوغو، ما غاديش تكون اختاريتي شي مدينه بحال حلب، مع انهم مدن تقدر تكون كتعرفهم. السبب هو انه دماغك في اللاوعي ديالو الا طلبت منه شي حاجه سهله بحال هذه كياخذ اول مدينه طاحت عليه، ما كيصدعش راسو باش ما يضيعش الطاقه. ومن بعد ما دماغك في اللاوعي ديالك اختار المدينه اللي باغي يختارها، فعاد انت كتوعى بداك الاختيار ديال المدينه، وعاد كتبقى تلقى ليه شي تبديل. يعني انه بحال الا جينا وعطيناك شي مدينه قلنا لك ها هي، شرح لي علاش هاد المدينه هذه اللي اختاريتيها، ولكن في الاساس ماشي انت اللي اختاريتيها، ولا ماشي الوعي ديالك اللي اختارها. The view I take about free will is that of course we have free will because we have no choice but to have it. هادشي اللي قلت ماشي غير هداء خاويه، بزاف ديال التجارب دات على الناس واكدت هاد الفكره هادي. مثلا واحد التجربه كيشدوا العلماء من مجموعه من الناس وكيعطيوهم اختيار ما بين يباكوا على بوطونه في يدهم اليسار ولا يباكوا على بوطونه في يدهم اليمين، وبفضل دراسه الاشارات اللي كينتجها للدماغ ديال دوك الناس قدروا العلماء انهم يتنبؤوا بالاختيار ديال دوك الناس قبل ما هما يكونوا واعيين به بعده ثواني. عدة ثواني، يعني أنه الوعي ديالك عدة ثواني قبل ما أنت تختار الحاجة هو ديجا قررت شنو غادي يدير. وبصح أن هاد الشيء هذا دا مع اختيارات بسيطة، باك على بوطون على اليمين ولا على بوطون على اليسار، ولكن نستطيع نتخيلوا أنه حتى اختيارات اللي أكثر تعقيدا فاللاوعي ديالنا كيديرها، ومن بعد حنا كنقلبوا لها على تبديل. مثلا الشركات كيخلصوا الملايير على الإشهارات في التلفازة في الانترنت، وغالبا نفس الإشهار كيبقى كيتعاود باش انت تبقى تشوفه بزاف د المرات، وهذا الشيء كامل باش منين تكون نتايا غادي تتقدى تختار ديك الحاجة اللي شفتها في الإشهار، وغادي يجيب لك بالك بأنك اختاريتيها حيتاش عجباتك ولا حيتاش انت اللي بغيتي تختارها. ولكن في الحقيقه هي انه داك الاشهار هو اللي اثر على اللاوعي ديالك باش انه داك الاختيار اللي ولا كيبان ليه ساهل. ومن غير هذا فكاين بزاف ديال الاسئله فلسفيه وحده اخرى، بحال مثلا هذاك الشخص اللي هضرت عليه في الاول، الى اي حد يمكن نقولوا بانه كان مسؤول على الاشياء اللي دار؟ وعموما واش مزيان يكون عندنا قانون تعاقب الناس اذا كانوا الناس ماشي احرار في اختياراتهم؟ الى اي حد خاص القانون يكون تعاقب، ولا اي حد خاص يكون تهدف لاعاده الادماج للاصلاح؟ بزاف ديال الاسئله اللي ما غاديش نجاوب عليها دابا، ولكن كنتمنى غير تفكروا فيها وتحاولوا تلقاو اجوبه ديالكم. يمكن في المستقبل مشاريع علميه كبيره بحال The Human Brain Project اللي كتهدف لتمثيل العقل ديال الانسان والدراسه ديالو غادي تعطينا واحد تعريف جديد ديال حريه الخيار اللي غادي تحيد لنا هذا الخوف اللي عندنا هذا. ولكن في الحقيقه انا شخصيا والاول ما مخلوع من شنو يمكن يلقى العلم في هذا الصدد. جميع الاشياء اللي شفناها لحد الان بينت لنا بان حريه الخيار ما كايناش. تخيل في المستقبل نزيدوا نتاكدوا من هذه الفكره هذه، نتاكدوا ان الانسان ما هو الا آلة بيولوجيه، وان جميع الاختيارات ديالنا وهذيك الحريه اللي كنا كنتخيلوها ما هي الا واحد الوهم مبرمج فينا باش نعيشوا حياه سعيده، نكبروا نتوالدوا وتكمل البشريه الطريق ديالها. في هذه الحالة هذه واش الحياة غادي تبقى عندها شي معنى؟ يا سيدي أنا حر أنا حر أنا حر، لله همني أنا شفتو وعجبني. يا سيدي أنا حر أنا حر أنا حر،